السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، في وصفه جديدة. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم تيرين بالخضر. تقدروا انكم توجدوها في الغداء او في العشاء. بالنسبة للمقادير اللي غادي نحتاجو لهاد التيرين ديالنا، غادي نحتاجو واحد 3 ديال الجزرات مقطعين هكا رقاق، 4 ديال البطاطات مقطعين رقاق على شكل مكعبات، شوية ديال الجلبانه، واحد 2 ديال القرعات خضرين او ال courgette، قزبر ومعدنوس مقطع، ما سحقتوش مزيان، قطعته هكا خليته شوية صاين، واحد البصله محكوكه، وواحد الضرس ديال الثومه الا كان كبير كانوا صغار ندير جوج، وشوية ديال البزار وشوية ديال الملحة. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاج لهاد الوصفة ديالي، هاد التيرين ديالنا. اول حاجة غادي ناخذ ديك البطاطا نديرها في واحد الاناء، وغادي نكب عليها الماء طايب وشوية الخل وشوية الملحة، حيت غادي نعاود نقليها. غير غندخل تندير ليها هاد المرحلة هادي باش تجينا مقرمشه والبطاطا ديالي ما تجينيش هكا رطبه فاش غادي نقليها وفاش غنوظفها في هاد الوصفة ديالنا ديال اليوم. غادي نخليها واحد 5 دقائق تقريبا، وغادي نوريكم كيفاش غادي ندير ليها. غادي نجيب واحد الكاسرول غادي نضيف فيها الجزر ديالي وكذلك الجلبانه، غادي نديرهم بجوج. غنضيف لهم تما واحد شوية ديال الخل، واحد شوية ديال الملحة، وغندير لهم ما طايب وغادي نديرهم يتسلقوا. دابا غادي نجيب واحد المقلاة وغادي ندير فيها ديك ال courgette ديالي، وغندير فيها واحد شوية ديال الزيت، وغادي نديرها تقلى ليا، ما نكثرش الزيت غير شوية. تقريبا واحد المعلقة كبيرة حتى المعلقة ونص صافي، ونديرها تقلى. بالنسبة للبطاطا من بعد ما دازت ليا واحد 10 دقائق تقريبا، غادي نصفيها وغادي نقليها حتى هي في واحد شوية ديال الزيت. دابا هو كلشي واجد عندي. غادي نجيب واحد 5 البيضات، انا درتهم هنا في واحد الاناء، وغادي نضيف 2 ديال الفرماجات هكا مثلث ولا 3 عفوا، تقدروا تزيدوا الكمية على هذه اللي كيبغي الفرماج، تقدروا تزيدوا. صافي غادي ندير داك الثومه اللي حكيت وشوية الملحة، ما نكثرش حيت راه كلشي درت ليه الملحة، غنديرها القليل فقط باش ما تجينيش مالحة. تقدروا انكم تستغناو على ريحه الفرماج حتى هو مالح. غنضيف واحد المعلقة صغيرة ديال الموطارد، وواحد شوية ديال المايونيز، صافي. غادي نولي نزيد كاع المقادير كلها، غادي نخلطها. صافي زدت دابا البصله، زدت الربيع، غادي نضرب واحد شوية حتى تخفق ليا داك البيض ديالي مزيان، ونحس بداك الفرماج ديالي صافي تماك. صافي وغادي نضيف ليه الخضر ديالي كاملة، يعني نضيف الكمية اللي دي كلها غادي نضيفها، ديال الجزر ديال البطاطا والقرعه. يعني وصفه سهلة كتجي بنينه. صافي غادي نخلط كلشي جيدا حتى تيدخل. يدخل ليا داك البيض في الخضر ديالي، كيتلبس كل ديك الخضرة تلبس كلها بداك البيض. دابا غادي نجيب واحد ال moule على هذا الشكل بالطول، ونلبس ليه ال papier ديال ال sulfurisé، وغادي نصب داك الخليط ديالي فوق منه، ندخلو للفران باش يطيب ليا على درجه متوسطه تقريبا واحد نص ساعة. الساعة ديال المكانة تتكون واجدة. بالنسبة لل moule تقدروا ديروا اي شكل عندكم، اي حاجة متوفرة عندكم، ولكن هاد الطويل هذا صراحة كيجي زوين. صافي نحاول انني نقاد الخضرة ديالي، صافي نخبطها شوية على الارض، ندخلها للفران ونرجع لكم باش نوري لكم الشكل النهائي ديالها. وهذا هو الشكل النهائي ديال التيرين ديالنا. تيزينتو بشوية ديال الخس وقطع ديال الطماطم. صراحة راه كيجي لذيذ بزاف. ما تبخلوش علينا ب les likes ديالكم والدعم ديالكم ب abonner.